ها؟ يلا كاوا مقابلة كشيكة. مقابلة مع احمد اللي اعمل مقابلة معي. يلا عمال مقابلة. انا كنت قبطان اولي. ايه واحكي. ورديت ترخصت على الاول على ليش شو القصة؟ ده انت بس وين باين بروبلم. وجهك. يلا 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 الله ينعمك بطاطا. لا لا حرام.